نحن كلنا على خطر، نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر. نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر، رب لاه وعمره قد تقضى وما شعر. رب لاه وعمره قد تقضى وما شعر. رب عيش قد كان فوق المنى مونق الزهر. رب عيش قد كان فوق المنى مونق الزهر. في خرير من العيون وظل من نحن كلنا على خطر، نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر. نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. رب لاه وعمره قد تقضى وما شعر. رب لاه وعمره قد تقضى وما شعر. رب عيش قد كان فوق المنى مونق الزهر. رب عيش قد كان فوق المنى مونق الزهر. في خرير من العيون. Sie ist trügerisch. Eine Illusion. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. Sie vergeht. Und alles, was in ihr wird vergehen. Das diesseitige Leben ist wie eine Schlange. Sie ist sanft, aber giftig. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagt, das diesseitige Leben hat noch nicht mal den Wert des Flügels von einer Mücke. Sie ist bedeutungslos und minderwertig bei Allah subhanahu wa ta'ala.